كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. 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 سبحان الله وبحمده
وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله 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 وبحمده سبحان
Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. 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 Subhanallahi wa bihamdihi.
وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله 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 وبحمده سبحان الله العظيم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده
سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله